السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غادي نديرو لا 5 سيونس من لا فورماسيون 3 دي اس ماكس. هاد لا سيونس هادي غادي نشرحو فيها لا بارتي ديال ايديت بولاي. لا بارتي ديال ايديت بولاي هي اللي كنا هضرنا عليها هنايا، هي هاد لابار هادي. غادي نحاول نشرحوها مزيان دابا ونهضرو حتى على الديتاي ديالها. نبداو اول حاجه تنجيو نكليكيو هنايا على كرييت، نجيو هنا جيومتري، نديرو بلين باغ اكزومبل، كليكيو عليها نجرو بلين بحال الارضيه هادي. داكوغ، نجيو موديفاي، نقادو لا لونغور ديالها ولا لارجور، نديرو مثلا 4 متر باغ 3 متر. هنا بالنسبه لو نومبر ديال لي سيغمون راه تيبانو لكم هنايا لي سيغمون هما هاد لي كارو، هاد لي سيلول هادو. هنايا دابا راه كاينين 8 جوكما، هما راه كاين 8 على 8. بغينا نديرو مثلا هنايا 10 على 10 مثلا، تتبدل غير لو نومبر هنايا صافي، وراه تدير اونطر، كليكي في لوزون الاخرى و تتابليكا. داكوغ، نجي اول حاجه نقسم هاد لي زيكران، نخلي غير جوج، نخدم غير بجوج حسن. كليكي هنايا نجي ندير كليكي على هاد لا زون هادي، فوالا هي تقسمات ليا ليكرون على جوج، ولا عندي جوج ديال لي فانيتر دابا فاش خدام. نجي هادي نديرها 3 دي بيرسبكتيف هنا، صغار هادي شي شويه. نكليكي على هاد البلين اللي درت، كليكي بوطون دروات باش ندير ايديت بولاي. كاينين جوج ديال لي ميثود، يا اما راه هي ديجا عندك هنا، هما راه كاينين تقدر تخدم بهم من هنا، وكاينه يا اما تجي تكليكي هنا بوطون دروات ودير كونفيرت تو ايديت بولاي بحال ما هكا، ها هي عاوتاني ولات عندك هنا. يا اما تجي من هنايا موديفاي ليست، تكليكي على هاد لا فليش هذا وتهبط هنا لتحت، راه تلقى ايديت بولاي، ها هي كليكيو عليها، ها هي ولات عندك هنايا. داكوغ. تاني حاجه نكبرو هاد لابار هادي، نجروها هنا باش نطلع هاد لابار الاخرى هنايا باش نولي نشوف كلشي. داكوغ، هنا عندنا 5 ديال لي زايكون، الاولى فيرتكس، الثانيه ايدج، الثالثه بوردر و بوليغون و اليمنت. دابا نشوفو كل وحده لاش تتصلح. غادي نجي كليكيو نبداو بالفيرتكس، كليكيو عليها. هانتوما لاحظتو راه ولاو عندنا هنايا دي بوين، هاد لي بوين الزرقين هادو راه هما الفيرتكس. داكوغ، الا كليكيت مثلا نختار اون بوين، كليكي هنا، ها هي هادي لا بوين الاولى، كليكي على سيليكت اند موف، ونوز مثلا بحال ما هكا، هي تهز ليا، ندير كونترول زد باش نرجع، نختار جوج ديال لي بوين، كليكي على كونترول ونكليكي على مثلا اون اوتر بوين هنا، وندير اكسترود، هاهي نطلع بحال ما هكا، نرجع بكونترول زد، نعاود نكليكي على وحده هنايا. بغيت نكبر لا زون ديال لي بوين او بيان البيريمتر ديال لي بوين سيليكسيوني. تجي هنا تكليكي على هاد جرو، هانتوما لاحظتو هما لي بوين حمرين كثروا. دابا الا درت اكسترود تهز هاديك لا زون كامله. داكوغ، نرجع كونترول زد، بغيت نقص لي بوين الحمرين، تجي كليكي على هاد شرينك، كليكي عليها هما تيتنقصوا. داكوغ، سي هادي بالنسبه لا بارتي ديال فيرتكس. بالنسبه لهاد لي بارامتر هادو راه غادي تشوفوهم في الوقت ديال الخدمه. دابا حنا تنشرحو كل حاجه بوحدها.
الا لاحظتي راه كل ما تكليكي على شي وحده من هاد لي زايكون راه تيتبدلو هاد لي بارامتر هادو، راه حيت عندهم علاقه مع هاد لي كوموند هادو. داكوغ، ندوزو دابا الايدج. الايدج شنو هما لي لين، الفيرتكس هما لي بوين والايدج هما لي لين. الا كليكيت على هاد لا لين هادي هيا سيليكسيونات ليا لا لين ديال هاد لا سيلول هادي. داكوغ، الا بغيت نكليكي اون اوتر لين كليكي على هاد الكونترول ونكليكي على وحده اخرى بحال هكا. كاينه هاد لا ميثود هادي، لا ميثود الثانيه ديال كونترول زد. الا بغيت نسيليكسيوني هاد الغونجي كامل الراس الراس لي لين ديال هاد الغونجي، تنجي هنا تنكليكي على رينج، هيا سيليكسيونات ليا هاد لا زون كامله. بغيت لي لين اللي غادي في هاد الجهه الاخرى كليكي على لوب، فوالا بحال ما هكا هما دابا تسيليكسيوناو ليا كاملين. بغيت ننقص من هادشي نكليكي على شرينك، هيا حيدت ليا داكشي كامل. عاود نكليكي هنا، بغيت نكبر البيريمتر سيليكسيوني جرو، نهز دابا بهاد لاصون درتي ديفولت شيدين ما تيبانلك لا سيرفاس. نرجعو ويرفريم اوفررايد كليك كنترول زد. بغيت نقسم البيريمتر شرينك، داكوغ سي بون. كليكي كنترول زد باش نرجع. لا بارتي الثالثة عندنا بوردر هي هادي، كليكي عليها. بوردر شناهي؟ هي لا بوردور. كليكيت على هاد لا بوردور هادي، بوردر هو البيريمتر هذا لا بوردور. لا بوردور هي الجنب ديال شي حاجه. نكبر حتى هي لو بيريمتر ديالها، نزيد نكبر لا زون سيليكسيوني ديالها، ندير كليكي على جرو. نجي دابا الا درت ديبلاسي، هي دابا راه هي لا زون الحمراء هي اللي تديبلاصا. داكوغ، كنترول زد. هادي بالنسبه للبوردر. الى كليكي مثلا على واحد جوج ديال، نجي هنا البوليغون، كليكي على بوليغون، كليكي على اون سيلول. ملي تكليكي على بوليغون، ملي تبغي تسيليكسيوني اون سيلول كامله، يعني ماشي غير نقطه ولا لين، تسيليكسيوني اون سيلول. كليكي على اون اوتر سيلول، كليكي على كونترول، كليكي على وحده اخرى، كبرهم بجوج بهاد لا فاصون. تيكبروا ليا افيك واحد لانكلينيزون بالجنب. الا درت كنترول زد وجيت درت اكسترود من هنا وكبرت، يطلع ليا غير هاد الريكتونغل بوحدو. داكوغ، من هنا تتكبر وتتفاليدي بهاد لا فليش هذا. داكوغ، نرجعو كنترول زد، نرجعو واير فريم اوفررايد. بالنسبه هنا الاليمنت راه هي تسيليكسيوني البلين كلها. داكوغ، نرجعو لهادي، سيليكسيونيو مثلا هاد جوج ديال سيبريميو هادي باش تبان لينا. نجي ديفولت شيدين، سيبريمي هاد الكارو، سيبريمي هاد نوتر كارو بحال ما هكا. دابا غادي نجي البوردر، غادي نسيليكسيوني هادي، ها هو سيليكسيوني البوردر ديال هاد الخويه، ونسيليكسيوني عاوتاني نكليك على كونترول ونسيليكسيوني وحده اخرى، ندير لهم اير ديبلاسي نطلعهم الفوق بحال هكا. غادي تجي كليكي على هاد الاولى، ندير لها روتاسيون، بغيتي تدورها كيما بغيتي. نجي نكليكي هنايا، ندير كونترول زد،
كليكيو على هاد جوج ديال لي سيلول، ونكليكيو هنا الوسط مثلا، حتى هي نفس لو ميم برانسيب. تجي هنايا الجرو، تتكبر لا زون سيليكسيوني، تجي تكليكي على ديبلاسي، تهز الفوق تهبط لتحت اللي بغيتي، ديرو كونترول زد. بغينا مثلا نختارو هاد لا سيلول وهادي مثلا، دير كونترول من هنا، ندير ليهم اكسترود، كما هكا هكا. كونترول تا نفاليدي، نكليكي على هاد لا فليش، سي بون. ندير سيليكسيوني، نعاود نسيليكسيوني هذا، ندير ليه روتاسيون بهاد لو سونس هذا. ندير روتاسيون في هاد لو سونس، كليكي على هذا. لا انايا تندير روتاسيون ديال البوطو كامل، كونترول زد، كليكي من الفوق، كليكي على هذا من هنا، ندير ليه روتاسيون من هنا، سي بون. دابا نكليكي عليهم بجوج، كليكي على كونترول، بعد عندي كونترول هادي، وندير بيناتهم بريدج ها هو، فوالا ها هو دار دابا بحال واحد لو بون تديرها تا هو، راه تقدر تموديفي فيه. المهم غنشوفو هادشي من بعد. نديرو كونترول زد، بقات لينا هادي اليمنت، كليكي عليها، هادي تتسيليكسيوني ليليمون كامل، يعني ما تموديفي فيه ما والو، تتسيليكسيوني ليليمون كامل، تديبلاسيه فهاد لو سونس. باش دير ليه كوبي تدير شيفت، كليكي على شيفت ودير كوبي، هاهي تولي اوكي. نجيو ناخدو اكزامبل واحد اخر، كليكي هنا نديرو بوكس، كليكيو عليه هنا كلارو، نجيو نديرو واير فريم اوفررايد، تا هو نفس الشيء. ها هو بلا نقادو لي ديمونسيون ديالو، نديرو فيه مثلا 2 متر باغ 2 متر كوب. هنا لو نومبر ديال لي سيكمون نديرو غير 4 3 هكا. سي بون. نجي نكليكي هنا، نكليكي بوطون دروات كونفيرتي تو editable بولاي ولا edit بولاي. تاهي نجيو لا كليكي هنا مثلا، تاهي نفس الشيء، يجي فيرتكس ها هو عطاك لي بوان، الا كليكيتي هنا راه تقدر على اي بوان تخرج تدخلها، كونترول زد. جيتي هنايا الايدج تا هو راه تيعطيك واحد لا زون، جيتي لهنايا البوردر غتعطيك غير لا بوردور، جيتي هنا كليكيتي على سيلول يعطيك لا سيلول كاملة، نفس البرانسيب. هذا هو الشرح تقريبا ديال ايديت بولاي.